c'est bon le gâteau. Tiens Ryan, tiens. Dis bonjour Ryan. Bonjour, ça va toi. Johan. Salut, ça va? Viens Ryan, tiens maman. Tiens. Non, on est d'accord. Regarde. صباح الخير عليكم البنات صباح النور ماما اش اخباركم يا بلو دونا بابا اش اخباركم البنات كي دايرين مع الصحيحه هذه 7:30 ديال الصباح البنات غادي نديو رايا ان شاء الله سونتر دو لوازير ومن تما غادي نمشيو عند الانستيزي باش ان شاء الله يشوف لينا التحاليل نشوفوا الاجراءات الا كانوا التحاليل ان شاء الله مزيانين نشوفوا الاجراءات ديال العمليه كنبغي نشكركم بزاف نشكركم بزاف ونعاود نشكركم ونعاود نشكركم ونعاود نشكركم فريمون عندي الحباب في اليوتيوب فريمون عندي الحباب عندي صحاب عندي لا فاميلا شكرا لكم بزاف اللي خديتكم عليا الدعوات ديالكم شكرا لكم وخليكم معايا ان شاء الله احنا غاديين وانتم معايا باش تشوفوا ان شاء الله يكون خير ان شاء الله يكون خير انا من لي كومونتير اللي قريت في الفيديو اللي حطيتو ليا شفت بان النتيجه غتكون مزيانه ان شاء الله الله يحفظكم ليا الله يسهل امركم وصباحكم مبارك وخليكم معايا جبنا البنات رايان للسونتر دو لوازير الحمد لله نفعنا بزاف مي كيكون يوهان خدام كيجي نيت باش ينقص ديك الكرش نضحكوا على ربي قلت لكم البنات جبتوا للسونتر دو لوازير باش كينفعنا شوف وهذيك راه هي ليكول راه هي كبيره تبارك الله هذه ديال لا كريش الكاردوري و بريم نو ماشي بريمير تلفت انا كاع مع الصباح هذا لا بتيت سيكسيون لا موين ولا غروند هنايا و تما بريمير ليكول وهذه راه هي الكاردوري ها كوا كما البنات هاد السونتر دو لوازير نافعنا الحمد لله مي كنكون انا خدامه وراجلي خدام كنلقاهم هما اللي كيشدوا لينا ماما تي اتون با يلا بيزو ماما بونجورني بونجور بونجور مي مدام ميرسي احنا البنات وصلنا للكلينيك ها هو نشوفو من غادي ندخلو وانتوما معانا D'être en dessous, c'est mieux. Ah bah oui, c'est mieux. Oh, exactement. C'est au-dessus que c'est inquiétant, c'est pas en dessous. D'accord, parce que moi, il me semblait que vous la crèche... Vous avez même une fonction exceptionnelle. Donc, vous avez une super fonction rénale. Donc, en fait, moi, je pensais que la créatinine, bah, justement, c'était c'était une baisse, en fait, une baisse de la... Non, là, vous y connaissez rien. Sur la partie musculaire, en fait. Mais non, ça n'a rien à voir. Ah, ok, d'accord. C'est le reflet de votre fonction rénale, en fait, tout simplement. D'accord. Là, c'est pas la créatine musculaire qu'on mesure là, c'est la mesure de fonction rénale. Ah, ok. Fonction rénale exceptionnelle, avec une cohérence hors norme.
tant mieux. Alors, c'est en partie lié à votre masse, oui, mais ça veut dire qu'elle est particulièrement bonne. Ok. Donc, vous avez un bilan strictement normal. Et j'avais ça aussi. C'était. Non, c'était un peu plus loin. C'était l'hémoglobine. La monocyte, oui, l'hémocyte et l'EO. Mais ça fluctue tous les jours. D'accord. Bon, vous avez un bilan strictement normal. Il n'y a rien de spécial. Parce que c'est vrai que le fait que mais ce je veux dire, normalement, pour cette opération, on ne demande même pas de bilan. Ouais. Alors, c'est vous dire. Donc après. Bon, et je vous opère quand normalement? Le 26. Eh ben, pas de problème. Voilà. Je confirme. Ouais. C'était juste ça. Eh ben, vous êtes tranquille. Je vous opère comme prévu. Merci avec un excellent docteur. Bilan. Merci. Bon. Alhamdulillah, tout est parfait. Alhamdulillah, je vais vous dire que le docteur est venu à الحمد لله الدعوه ديالكم وصلت لانسداد بشكرا لكم بزاف وربي كبير وكما كنقولها لكم ديما كنقولها لكم مرضي الوالدين عمره ما يخيب والحمد لله يوهان واحد الانسان اللي طيب ربي وقف معاه وشكرا لكم بزاف يعني واخا عليا ما نقول لكم شكرا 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 انا اللي خطيكم عليا والحمد لله عرفت بان عندي الحباب الحمد لله عرفت بان عندي الصحاب الحمد لله عرفت بان عندي فاميلا كبيره في القناه شكرا لكم بزاف هذا هو الدور القناه الدور ديالها ماشي ندير فيديو ونسميتو ونحطو لا انا في الغربه محتاجه الناس يكونوا معايا يعني محتاجه تكون عائلتي حدايا محتاجه ليكم بزاف والحمد لله فيما كنوقع في شي حاجه ماشي هي هذه كنلقاكم جنبي كنلقاكم اي حاجه ولو غير كومونتير زوين راه كيطمن القلوب بحال كاينين الناس بزاف اللي كتبوا لي اللي انا بحثوا باش خليت لكم ديك لي زاناليز مشاو بحثوا فيها عطاهم الناس اللي كيعرفوا يقراو وجاوبوني فريمون في لي كومونتير وقالوا لي هاجر ما سميتوش هاجر ما تقلقي من حتى شي حاجه هاجر ما تخلعيش راه ما كاين والو كاينين الناس اللي دخلوا عندي في الانستغرام قالوا لي هاجر فوالا صيفطي لينا لي زاناليز كاين واحد السيده كنوجه لها تحيه من هنا قالت لي راه بنتي كتقرا الطب عطيني تقرا تعطيني باش تقرا لك الزاناليز وجاوبتني قالت لي راه اختي ما عنده والو كاينه واحد السيده اختها حتى هي قرات ليا كاينه واحد السيده هادو تزايريين كاين واحد السيده حتى هي تزايريه يمكن شي ساكوزين خدامه في لابوغاتوار شكون اخر المهم كاين بزاف الناس دخلوا عندي الانستغرام وسميتو وطمنوني وخلوني الناس فريمون البارح راني نعست الحمد لله كليت الحمد لله شكرا لكم بزاف يعني هاد لا فيديو هذا كون ما حطيتوش انا في سميتو كل ما حطيتوش انا في القناه ديالي ما غاديش نلقى الاجوبه ديالكم ما غاديش تطمنوني على سميتو على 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 الحاله ديال اليوان كل ما حطيتوش في القناه ما غاديش نبرد ما غاديش طفاو ليا النار اللي كانت شعله في قلبي ما غاديش نعس ما غاديش ناكل ما غاديش نحمل حاجه يعني نعيا ما نقول لكم شكرا نعيا ما نقول لكم شكرا البوسه ديالكم اللي ديما كنعطيها لكم كنقول لكم مح عليكم وتستاهلوها مح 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 تستاهلوا هذه البوسه هذه اللي كنعطيها لكم كل نهار غادي ندوز لكم يوهان باش يقول لكم باش يشكركم ومن بعد غادي نقول لكم سلامه باش ما نطولش عليكم تسناو يوهان غادي يشكركم